السلام عليكم اخوان المربين. طبعا اليوم حبيت افيدكم بهاي المأكلة الاقتصادية اللي سويتها. طبعا سهلة، كلش سهلة، بس مجرد يراد لك خشبتين وفايبرة وتسوي مربع من فوق. هاي الفتحة من جوا، شوف هاي من هنا تخلي الاكل. هاي للتربية الجماعية، واذا تريد تسوي تربية يعني فردية تقدر تسويها صغيرة وتقدر تعلقها قبق. هسه راح ارجع اسوي لها قبق من فوق. هاي من هنا شوف الطير كل ما ياكل ينزل، يعني بابا، يعني من ياكل الطير ينزل من فوق. يعني شغلتها كلش حلوة ومرتبة وما يراد لها شي. زين، هاي المأكلة سويتها تربية جماعية. تحياتي للجميع اخوان.